سيئات آه أعمالنا من يهد الله فلا مضل ومن يُظْلِمْهُ فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي قاعدة صلى الله عليه عشرا صلى الله على سيدنا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه